السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشارك معكم كيكة ديال الشوكولات اقتصادية بمكونات في كل بيت، كتجي معلكه وكتذوب في الفم، هشيشه، ما كنحتاجوش نسقيوها حيت رطبه، وغادي نزينوها بواحد الكريمة اللي هي خفيفة. هاد الكيكه سهلة في التحضير وكتجي طالعه ولذيذه بزاف بالمذاق ديال الشوكولات. بالنسبة للمكونات اللي غادي نحتاجو في هاد الكيك، فالاناء كنضيف 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، وغادي نزيد كاس د السكر ما يعادل 150 غرام، كنضيف قبصه الملح ونخلط مزيان السكر مع البيض حتى كيتضاعف الحجم د البيض وكيتبدل اللون ديالو، وما كيبقاش السكر بالحبيبات. الا بقى السكر بالحبيبات ملي كيدخل الكيك للفران كيذوب داك السكر وكيجينا الكيك معجن. زديت كاس ديال الزيت وكاس ديال الحليب، بنفس الكاس كناخذوا العبار، وغادي نضيف 3 معالق ديال بودره الكاكاو. كنخلط مزيان الكاكاو مع الخليط، وكنضيف كيس ديال الفاني. بالنسبة للطحين عندي 2 كيسان ونص ما يعادل 250 غرام. كنزيدو على دفعات بشوية بشوية، وانا كنخلط من تحت ومن فوق باش ما كيهبطناش الخليط. ثم غادي نضيف 2 اكياس الخميره بوزن 16 غرام، كل كيس كيوزن 8 غرام. غادي نضيف الطحين ونخلط. فهاد الاثناء الفران كيكون كيسخن، غادي نخلط من تحت وفوق، وغادي نزيد الطحين ونخلط من تحت وفوق. كنخلط مزيان حتى كينسجم الطحين مع الخليط. ودابا كنضيف الكمية الطحين اللي بقات لي. غادي ناخذ واحد المغرفه ونخلط من الجنب باش ما يبقاليش الطحين في الجنب. كنخلط مزيان هكا مع الجنب، وهذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه. خديت هذا القالب، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق ودخلته للثلاجه. دخلته هكا بقى واحد ربع ساعة في المجمد. ودابا كنخوي فيه الخليط ديال الكيك. كندخل الكيك من الفران اللي كيكون مسخن من قبل، كنضربو هكذا مزيان مع الطبلة باش كيحيد من داك الفقاعات، وغادي ندخلو الفران. وهي ديال الكيكه ديالنا من بعد ما طابت قلبتها في هاد الشبكة، ومن بعد قلبتها على وجهها. غادي نزينها بال crème pâtissière. هنا خديت واحد الكاس ديال الحليب وزديت عليه واحد ملعقة ديال crème pâtissière بالنكهه ديال الشوكولات، خلطت مزيان على البارد، ومن بعد حطيتها فوق النار مع التحريك المستمر. تحصلت على هاد الكريمة اللي هي عقده. يمكننا نعوضو crème pâtissière بالنكهه ديال الشوكولات، ملعقة ديال مايزينا، ونضيفو ملعقة ديال بودره ديال الكاكاو ولا القطع ديال الشوكولات اسود. ويمكننا نزينو بدانيت ديال الشوكولات. كندهن مزيان الوجه ديال الكيك بالكريمه، وكنحيد ديك الكريمة اللي كتنزل في الجنب. وغادي نزين الوجه ديال الكيكه بالحبيبات ديال الشوكولات، واحد الكمية اللي هي قليله. وكذلك غادي نزين بالشعريه ديال الشوكولات، وغادي نخليها تبرد. بعد ما بردت الكيكه غادي نقطع واحد الطريف باش نشوف القوام ديالها من الداخل. كيكة اسفنجيه طالعه هشيشه خفيفة وكتجي رطبه، واحد الطراوه فيها رائعة. هاد الكيكه كتبقى واحد المدة ديال 5 ايام وهي طرية هكا، ما كتنشفش، كتجي طرية ما كنحتاجوش نسقيوها. كيكة اسفنجيه زينها بواحد الكريمة اللي هي خفيفة. كنتمنى المحتوى ينال الاعجاب ديالكم، فإلا عجبكم دعموني بال like للتشجيع، وتشاركوا في القناة، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب. شكرا لكم والى اللقاء.